تفيض الأزمات هنا، مياه هندية في قلب بنغلاديش، فيضان مدبر، هكذا يعتقد هؤلاء. أهالي دكا لا يبرئون المناخ، فالهند متهمة بإحداث فوضى المياه هذه. فيضان عبث بذاكرة المسنين، أعادتهم لكارثة مماثلة لكنها أقل ضرراً. لم أشاهد بحياتي مثل هذا الفيضان، يذكرني بفيضان حصل منذ زمن طويل، لم يكن بهذا الشكل. لا أستطيع الوقوف داخل منزلي، جميع متعلقاتي تطفو في منزلي. نفكر في المكان الذي سنذهب إليه مع الأطفال. لا ترسو بنغلاديش منذ أسابيع مضت، غارقة في أزمات إثر تداعيات احتجاجات ضد الحكومة. هربت رئيسة الحكومة إلى الهند لتتهم الجارة بعدها بفتح السدود عمداً على أجزاء من بنغلاديش. تنفي نيودلهي تورطها بكارثة حلت هنا، فمنسوب الأمطار أكثر غزارة هذا العام طبقاً لقولها، أما التدفق المائي فحدث بشكل تلقائي. تدفق يقاومه هؤلاء، سباحة حتى بر الأمان، وربما إلى ميدان للاحتجاج. يحتج هؤلاء على طريقتهم، عرض فني وسط اعتصام ضد الهند وما وصفوه بالعدوان المائي. ها هو رئيس الوزراء الهندي حاضر هنا، لعل الصوت يصل. غداء السالم، العربية.